الطيور نهايتهن على 8000. اي هذا نهايتهن على 8000. سود من هزازات. الزوج على 8000 نبيعه وحده نهايتهن. اخواننا الاعزاء اليوم الفيديو بسوق الداخل، لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد TV، سوق الداخل الاخير في بغداد، انواع الحمام، ربي يحفظ الجميع. اهم شيء الدعم، ال like والاشتراك، مشاهده ممتعة. تك على 7000، اي تك على 7000، بهم مجال طفل على 7000. تسلم يا طيب، والله وديك. هذا ب10، العلاج ب10، والكمرليات والاشعل الاسود الزوج على 18000. بس هذا العلاج ب10، العلاج ب10، والكمرليات والاشعله باسود الزوج على 18000. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ على ايش قد ذني؟ ب4 زوج والله. زوج ب4 تك ب2000؟ اي تك ب2000، زوج ب4 هاي التور. اي تك ب2000. بزاق بيها، مشجرات بيها. شلونك حبيبي؟ ب8 زوج ذني على ابو سبع. زوج ب 8000، وذني الحمر على 15 ذني الحمر. هذني الزوج على 15000، وهاي اللي وراك 5 زوج. اي زوج 5؟ اي زوج 5. هذني الزوج ب5 وذني الزوج ب4. وهاي شنو بصار وهاي؟ على شقد؟ 7 زوج. زوج على 7000. انواع واشكال. خبط بصار وزبيريات. شباب منورين. عندك هنا على شقد؟ 8 زوج. زوج على 8000، طواير فحل. الزوج على 8. سلم حبيبي، والله وديك. حج الله يساعدك. حبيبي تك ب5 ابو علي. ذني التك ب5. تك على 3؟ على 3. ذني التك على 3. تسلم حبيبي. ابو احمد الغالي. صفر وشكريات الزوج على 25000. صفر وشكريات الزوج على 25000 وبهم مجال. زوج على 8000 هاي المساكي. مساكي الزوج على 8000. تك ب4 الزوج ب8. الزوج ب4، بيعه وحده. بيعه وحده الزوج على 4000، تك ب2000. لا اخويا شو اسوي بيهن حبيبي؟ خذوهم. جاي اصور هنا بس. اذا تريد انا اشتريهن واعطيك اياهن. والله. هذا ب3، هذا المكعكل ب3، وذني التك على 2000. تك على 2000 ذني. تك ب10، الزوج ب20 ذني. ما الصيد ذني؟ ما الصيد ذني. تك على 10000. ها؟ هذني الزوج على 20000 الحمر، يطيرن بالكمالية. الزوج على 20000. محل اخونا الطيب رائد، تعالوا له ما يقصر وياكم. وهذني التور العدد 30، الزوج على 6000 بيعه وحده. تور العدد 30، طواير فحل. الزوج على 6000 بيعه وحده. كلهن طواير وفحل. تور على 6000 والحمر على 20 وبيهم مجال. قد حبيب قلبي؟ عرض على 6. على 6 الفوق والجوه؟ فوق والجوه والجوه على 6 بيعه وحده. ايش قد العدد؟ العدد 65. العدد 65 ذني. وربي يرزقك يا غالي. هاشم حاضر روحك اذا عاوز فلوس. على ايش قد ذني فوق؟ ثواني حبيبي في دورك. على ايش قد حبيبي؟ الزوج على 12000 وهاي الجوه. الجو على 7. على 7. هذني على 7. هذني على 7. وهذني الزوج على 12 وانا ممنون منك حبيبي، ما الله وديك. ربي يحفظكم على الراس شباب طيبين. حمر التك على 10000. والارفلي باسود ب 10,000، والبصفر ايضا ب 10، والارافل البيض الزوج ب 15. وانا بخدمتك يا غالي. زوج على 7,000 ذني. اي زوج على 7,000. وهاي جوه هذا الزوج على 10. على ايش قد حبيبي؟ هي زوج 15؟ هي زوج على 15,000. وانا بخدمتك حبيبي والصوف. هذني على 6 وبيهم مجال. بيعه وحده الزوج على 6,000 وبيهم مجال. وذني الدماكش ب 20؟ دماكش ذني ب 20,000. دماكش ذني مال زينة ب 20,000. ممنون حبيب مصطفى الذهب. قد؟ الزوج ب 8. زوج على 8 الزواج. مسكيه ب 5,000. مسكيه ب 5، وهذا الارفلي بحمامي 5,000. ربي يرزقك حبيبي. زواجل الزوج على 8,000. وهذا الاحمر ما تفيدك، ما تفيد هاي الحمراء. ممنون حبيب قلبي. بيت ذني قشم رافل قشم تك على 25,000، زوجين 50، اثنين هنا فحل. العنابر 15 وذني ب 10، 4 10. هذني ب 10 وذني العنابر ب 15. الرصاصي 8,000. الرصاصي ب 8 وذني وذاك ب 5، وهاي الطيرة ب 20. هاي المكعكله ب 20، وهاي البزرق ب 5، والرصاصي نهايته 8؟ بمجال. الرصاصي ب 8 وبمجال. ب 8 ب 5 ب 25، وربي يرزقك حبيبي. هذني الفحيل وذني الطواير على 10,000، ذني سطح واحد طواير وفحيل زواجل رابطه. هاي الفحيل طيور عدله سعة عين، طيور خشنه ما شاء الله كلش حلوات ما السباق. هذني الفحيل وذني الطواير الزوج على 10,000، تلقيط بيعه وحده الزوج على 10,000 حبيبي. وذني زوج بيش؟ 15. هذني ب 15,000. طيره وفحل. هذني ب 15,000 طيره وفحل. وهاي التور حبيبي 7,000. اي زوج على 7,000. هاي التور اي زوج على 7,000. اي زوج على 7,000 هاي التور. طواير فحل ذني. بيعه وحده على 15,000 هاي الارافل. بيعه وحده الزوج على 15,000. ارافل ولايف ذني كلهن طواير وفحيل. وهاي الحمر الفوق 13 الزوج على 13,000. طواير ذني مال مطيار بين حفاي بين محجلات، الزوج على 13,000. اسلم حبيبي. الزوج على 8,000 هاي الشوامل. تعال ابو حسين ذهب حبيبي، العفو مخدوم يا طيب. الزوج على 8,000 شوامل باحمر. السلام عليكم حبيبي عبد الغالي، حياك الله اخويا، شلون الصحة؟ شنو الوجبة اليوم؟ والله تين وجلاتين. شنو؟ تين وجلاتين. عاشت ايدك، اشتغل اخويا. راجع على المطيار هاي. يلا اخوي. كيل هاي مع هذا البرد. عاشت ايدك. شرط يعني شرط، كيل من شرط. هاي الوجبة الورا كاس الخليج اللي وعدتنا بيها. اي عاشت ايدك. كيل هلوت شرط يعني مشروطة ابو جاسم. فيديو مال اليوم اخواننا الاعزاء، اليوم الاربعاء تاريخ 1/2/2023. تاريخ 1/2/2023. سطح ذني حبيبي عبد. على المطيار هاي مشروطة يا ابو جاسم. نعم. اللي يريد اي واحد يجي انا خادم. لا يخابرك على رقم التليفون. يخابرني ويجيك، يخابر يلا يجيك. نعم. وشكو طير ميلوت احول عليه افصله شرط. على ايش قد عزيزي؟ عوف الفصل هسه. ب 20 الزوج. الزوج على 20. عيني شوفنا نماذج السود البيض. هاي طيره صفراء. هاي الصفراء. هاي صفراء. عمي. هاي ذن مال النهروان كلهن وراعي ما نريد نذكر. ذني بالنهروان، يطيرن بالنهروان هاي الطيور. نصها موثقة الطيور، شرط يعني موثقات ومرقمات كلهن. مرقمات. شوفنا عين السود، السود ذيل ابيض، عاشت ايدك. هذا مخربط اسود. نعم. ذيله ابيض. ريشه ذني بالجو، كلهن ريشه. هاي طيره مخربطه. عاشت ايدك حبيبي عبد. هاي حبيبي زوج على 20,000 تكب 10. اي هاي البرقه شرط لها تصوير والله. نعم اللي ياخذها ما شاء الله لا قوة الا بالله. اول شلون مصقره. نعم طيره حلوة. هاي وحده بوحده، شوفها محمد صافي وحده بوحده. شوف هذا البرج، هذا البرج الزوج على 20,000. الزوج ب يا معبد هذا البرج الاول. ايه؟ هذني شنو تكوك تبيع منهن طواير فحل؟ اي هاي نعم. باله ونص تكوك يعني شرط لوت، هذني باله يسموهن. هاي ربي يرزقك حبيبي عبد الغالي. هاي ابو جاسم هذني اللي يريد طيره، اللي يريد فحل تبيع له. هاي موجود تلقيط، ذني تلقيط عادي. شيل اي عاشت ايدك، نزلهن هنا، نزلهن نزلهن. تعال تعال تعال. اما موثقات بيهن؟ زوج على ايش قد ذني؟ ذني ب 15 زوج. زوج على 15,000. هذا رقم تليفون عبد، عبد ابو البصار وبسوق الداخل، تعالوا له ما يقصر وياكم. اختصاص حمام بصراوي، اختصاص حمام بصراوي. بالغالي هاي الباله هاي 2 2 1 بلا شكل واحد. هاي الباله اي زوج على 15,000. 15 هاي الباله، عين ابو الهيل. هاي الباله باعوها شباب. محل عبد ابو البصاروه بسوق الداخل، رقم تليفونه موجود، اتصلوا بيه ما يقصر وياكم. عيني عبد، البرج الثاني وين يابا؟ نعم على ايش قد ذني؟ هاي هم على 20. على 20,000 طواير وفحل؟ كلها طواير وفحل، باع بيها. نعم. مكح كلها، بيها ممكح كلها، طيور عدله. شوفها عين ابو الهيل. شو تريد اطلع لك؟ باع شوفهم يابا شوفهم. هذا صافي باعه، صافي مكحكل. نعم مكحكل مقنزع. هاي كلها نصها ذيول بيض. هاي الماشيات. المهم ريشه على المطيار. اللي يغلط بلوته نعم ب 100 شرط. طيور حلوات على 20؟ على 20 طيور حلوات مثل ما تشاهدون اخواننا الاعزاء. شوف ينزل نزول صفر اعتقد او انباع عن الصفر. لا ذن الصفر موجودات؟ اي صفر زوج. يشوفون بين صخاري قويات ذن الحرق. نعم يعني حيل قويات، انا شايف بالمطيار. بالمطيار ياخذه يطيره، اذا ما عجبه اعطيه 40,000. ربي يرزقك يا غالي. هذا برج محمد، وهذا برج على راحتك، على راحتك عبد. هذا برج 21. هذا البرج الثالث. شوفها هاي مشروطة. العدد 21. من ابو الخصيب هاي الطيور. على ايش قد عيني؟ هاي هم على 20. على 20,000. اي ما عدا بهن ابيض شوية غالي. الابيض بيش؟ الابيض ب 25 بواحدة. واحدة ب 25 الابيض؟ الابيض ياخذه. نعم. ما يدوخ بيدك هسه شوفنا اياه. اي هذا الابيض باعه مرتب، يعني ما اقدر اصعد له هذا. شوفه. نعم. مشم بمنقاره اسود. ما شاء الله. لا قوة الا بالله. هذا موثق. موثق هذا. طير ياخذه على السكين وصفره بيها رابطه موثقة. نعم. اي وهاي الحمام باع هذيك الصفرة مقنزعه. اخواننا الاعزاء هذا البرج ب 20,000 وهذا ايضا ب 20,000 اخواننا الاعزاء. هذني برجين اخواننا الاعزاء على 20,000 وهذا البرج ايضا على 20,000. وهذني باله، تريدون تك طيره، تك فحل، تريدون زوج على 15,000. على 15,000 اخواننا الاعزاء، ويدللون الغوالي. عيني عبد هنا ذكرهم برقم التليفون يابا. ذكرهم 0 مكرر 7 مكرر 1 2 9 4 6 4 1. وربي يرزقك حبيبي. خادم الكل معميله وكل من يخابر من طرفه، واللي يجي يروح راضي وانا خادم. وتحياتي يا ابو جاسم. ولد عبد حبيبي. هاي بال اخوان شوفوها. تعال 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 تعال. بيها مخربطه، بيها رزازي وصاروه، بيها ابيض، فيها ذيل ابيض، فيها مواشي. المهم مطيار مو دايات. مطيار مطيار. هاي باحه، شوف هاي تلعب بالبرج. نعم. هاي واحدة تلعب بالبرج. يعني اعطيك توثيق. اخوانك او عندي فوق على المطيار بيض، مواشي، سود شعل. شنو تردون اللون فوق العدي موجود. بالسطح موجودات، اتصلوا بي ما يقصر وياكم. اي هوية عالية 70 60 او 50 تجي الطيرة تقول لها اريد هذا، طير لك اياه شيوبلاته وتاخذ. مرتب انت. وانا حاضر. تحياتي لك والعائلة الطيبة. خادم. حبيبي شلونك؟ حياك الله يا طيب، ارتاح ان شاء الله. عين الحمر على ايش قد؟ حبيب قلبي دنا على 25. حمر الزوج على 25,000. والصفر؟ حبيب قلبي الصفر والشكريات. حبيب قلبي دنا على 40. الصفر والشكريات، الزوج على 40. ياهن الشعلة باسود؟ نعم وياهن. ربي يرزقك حبيبي. حبيب قلبي ابو جاسم. الزوج على 40 وعلى 25. يم ابو هادي الغالي، تحياتنا له. اخوي العزيز ابو جاسم. ايش قد باسم؟ حمودي هن على 5 الزوج. الزوج على 5000. اي زوج بخمسة؟ اي زوج بخمسة. اي زوج على 5000. حتى بين السوق. ربي يرزقك حبيبي. والجو على 4. جو على 4؟ لا لا لا. الجو هنا على 4. افتح لنا الباب بلا زحمة عليك. حبيبي باسم سوينا زحمة عليك الغالي. عيني باسم. اي زوج ب4 ذني؟ اي زوج على 4000. عيني باسم تعال لنا هنا على رافل حبيبي. دنا على 16. زوج على 16,000 هاي لرافل. وهاي التور المكعكلات دنا على 18. هذني على 18,000. هذني على 18,000 وذني على 16,000. حبيبي باسم بيهم مجال وبيهم مجال. تم البيع يابا، شايفين الف خير ان شاء الله. حج الله يساعدك يا طيب. شايف الخير ان شاء الله البايع والمشتري. ذني على 16,000 وذني مباعا. عارضهن كان على 18. عيني باسم على ايش قد حبيبي؟ زوج على 30,000. والحمر حجي؟ حمر الزوج على 15,000 والكمرليات على 30. 30 وين المجال؟ وهذا الشاملي باحمر. هذا ب8. هذا ب8. ربي يرزقك حبيبي. اهلا. الطيور كلها بيها مجال. على ايش قد الزوج اللي رافل؟ على 15. ولا زواجل؟ الزواجل على 5 ذني. الزواجل الزوج ب10 ولا رافل الزوج على 15. وانا بخدمتك حبيبي يا طيب. زوج على 50,000 ذني. زوج على 50,000. حبيبي حياك الله. زوج على 50,000. يابا عوف الرعاية، عوف حيدر هسه يرحم والديك حجي. ثواني تاج راسي، فدوه اروح لك يا طيب، فدوه اروح لك. وينك الرعاية بسوق الداخل؟ رحمه على والديك، احنا ما حد يرعانا غير بس رب العالمين. منورين عمي، منورين الطيبين، ربي يحفظهم حياهم الله. عمي ابو محمد على ايش قد ذني؟ ذني على 10 هنا وجو. هذني وذني ولايفهن بيهن مطوقات وبيهن بصمة. يابا بخدمتك انت وهذا الحلو. ليش هذا الحلو؟ 80,000. هذا ب 80,000. 80,000 وبي مجال. يابا موصل 60 وما بايعه. تحياتنا لكم عمي. يتعب لايكات. خادم الكماني، خادم. نهايتنا على ايش قد؟ هسه اللي يجي سهل. ربي يحفظك عم ابو محمد. رحمه على والديك. اي واحد يجي من طرفي الى خصم خاص. ممنون عمي ابو محمد الطيب. على ايش قد؟ على 6. على 6 شلع ذني تور عاديات، تور عاديات. يم ابو محمد الغالي. تعالوا له ما يقصر وياكم سوق الداخل. على ايش قد عمي؟ على 10. الزوج على 10,000. مساكي رماديات وبيهن صفر، بيهن تك زنقي. انا بخدمتكم عمي. اي زوج على 10؟ إيه؟ اي زوج على 10,000. شرط المطيار. وانا بخدمتك يا غالي. ممنون ممنون. شلونك حبيبي عمو؟ على 13,000 ذني الرافل. على 13,000. يا عبو صورني يابا تومر امر. صورنا عمي. هلا بالغالي. محمد TV ملك اليوتيوب، واحد number one. ربي يحفظك يعني حبيبي، مرتب انت. وصار درجه اولى. لوت 1 على 1 شرط، وانا خادم. العفو حبيبي. على ايش قد حبيبي؟ دلل على 15 الزوج. الزوج على 15,000. الميلوت يرجع ديرة علي مقتدي او الدربولي حجي غزنص. اثنين نايت ب 8. تعال حبيبي. خذي حبي ابو الورد معدل البدرنقات قفل ب 20. نعم. والبصار وذني هاي البصراويه. هذا ال standard تكه ب 20. وهذا golden. golden بيش؟ يا قلبي هاي طيره ب 15. ما يدري هذا ابو هاشم يا ابو هاشم هذا. انت number 1 عمو. حبيبي على ايش قد هاي الزواجل ابو هاشم؟ انا على 10. زوج على 10. انا واحد على واحد. عم انت واحد على واحد. معدل. هنا حبيب قلبي. لا امشي. على ايش قد المصالوه؟ على 30. ودعيات وصابونيات؟ على 30؟ على 30,000 ودعيات وصابونيات. طلع لنا الودعي، هذا الودعي. الودعيات طلع لنا. ودعيات؟ اي مخدوم ان شاء الله. عدل. تك على 15 الزوج ب 30. تسلم حبيبي، تسلم حبيب قلبي. ولد هاي الدماكش على ايش قد؟ هذا انه فاولات. هذني ب 30,000 الدماكش. زوجهن 30,000. زوج على 10,000 ذني. اليوم حبيب قلبي. والله؟ اي والله اليوم شنو السالفة؟ زوج على 10,000 ذني. زوج على 10,000. اي هذا 25. والله 25. تعال تعال عزيز، شوفنا هذا ب 25. تعال. غالي والله. شلونك عزيزي؟ حبيبي شلون سعره هذا؟ هذا جيمسون درجة أولى. نعم. واحد على واحد خط طول. ليش هذا؟ هذا ب 25. هذا ب 25,000 بمجال؟ اي حبه 20. نهايته 20. اي. وانا بخدمتك حبيبي، انت ووالدك الطيب على الراس. هلا بيك هلا بيك. اهلا مرحبا. اهم شيء ال like. عمي شلون الصحة؟ تحية ان شاء الله. على ايش قد حبيب؟ والله هي الاحمر ب5 وذنيك على 2. الاحمر ب5 والتور على 2000. ربي يرزقك. والارفليه باحمر؟ الارفليه باحمر ب10. مرزوقين ان شاء الله. حبيبي ورد حياهم الله الغوالي طيبين الله يحفظكم. ممنون عمي. هاي الحلال على شقد حجي؟ الحلة على شقد شلونك؟ 150. الوحدة على 750. والسلة؟ السلة بلف وربي يرزقك يا غالي. وهذا الشقف مال الحمام مرتب انت حجي. تحياتي لك وللعائلة الطيبة. هذا الحج الطيب بداية السوق، تعالوا له ما يقصر وياكم. الله والديك. هلا بيك. شلونك حبيب قلبي؟ شلون اخبارك اخويا؟ يابا شوفنا الاقفاص البراجه. هذا مثلث كبير. نعم. مال طيور حوب، مال فناجز، مال غنادير. انواع هو هذا، لان هذا حجم كبير. نعم. هذا 65. هذا برج مال طيور. هذا برج طيور. ارتفاعه 1.60 متر. 65,000. هذا ب 65,000. هذا حجم اصغر من يمه 1.30 متر. هم برج مال طيور هذا شوية اصغر منه. اي هذا ب 50. هذا ب 50. وعندنا متر، هذا ارتفاع متر والعرض متر. نعم. هذا ب 35. هذا ب 35. عاشت ايدك. وهاي خانات ام الاثنين، عندنا ام الوحدة. هاي ام الوحدة 15. نعم. وهاي ب 30. هاي ب 30. وعندنا ام الثلاثة ب 40. هاي ام الثلاثة ب 40. وعندنا هذا هم البلابل حجم صغير، طيور الحب بلابل فناجس، هذا ب 35. وهذا ب 20. ربي يرزقك حبيبي يا طيب. هذا برج مال طيور، هذا محلات ابو ابراهيم. محلات ابو ابراهيم الطيب بالداخل بالاخير. ايه هذا ب 65. هذا 65. هذا طيور حوب حمام كل شيء يرهم. كلها افتح لنا الباب، افتح لنا الباب. باب صغير وباب كبير. احسنت. هذا باب كبير وهذا باب صغير. نفس الشيء. هذا جوكر مسوي لطيور الحوب، للفناجز، للحمام، شو تريدون يصير؟ مرتب انت حبيبي. تحياتنا لك وللحج الطيب ابو ابراهيم. الله والديك، الله يبارك فيك. تعالوا له اسعار مناسبة.